صباح الخير، صباح النور، صباح الورد والسرور على أغلى متتبعات على قلبي. واش راكم البنات؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو تلقاكم كامل بخير ومهنيين وبأحسن الأحوال يا رب. كما وعدتكم اليوم جيتكم فيديو جديدة، فيديو مختلف على السابق، تقدروا تقولوا mini vlog. رحت لبلاصة ملاحة بزاف وحبيت نشارك معاكم وين رحت، وديتكم معايا bien sûr، تبعوا للاخر. وقبل ما نبداو صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. واللي ما زالت ما اشتركتش في القناة تروح تشارك في القناة وتفعل الجرس باه يلحقها كل جديد. نتمنى حبيباتي نلقى تعليقاتكم وجاماتكم اللي فرحوني ياسر ياسر. وهيا بسم الله نبداو. كما راكم تشوفوا حبيباتي بديتكم بهذا المنظر اللي يرد الروح مع النسمة تاع الصباح. الله الله. هنا كنت نط بكري، كانت la deuxième journée اللي نفوتها في l'hôtel. خرجت للبالكون وجدت فطور خفيف ظريف بركة ليا والمسيو. حبيت زعما نفطرو في ال balcon، mais malheureusement كانت سخانه بزاف والشمس ضاربه، donc فطرنا في la chambre. وهنا حبيباتي شاركت معاكم quelques photos على le premier jour و le dernier jour. ال photo الاولى كانت في ال premier jour، غير ما وصلنا طلبنا حاجة خفيفة بركة parce que كنا عيانين ومش قادرين ناكلو. و dernier jour فطرنا في l'hôtel، من بعد توكلنا على ربي وحكمنا الطريق ورجعنا لدويرتنا. وهنا كما راكم تشوفوا البنات بديت لكم الجولة تاعي من la réception. الله يبارك، حاجة fort ياسر، كلش propre، كلش style، حاجة classe ياسر. من بعد كنا هنا déjà ريزرفينا في l'hôtel على 3 تاع العشية. La réservation تبدا 3 تاع العشية، malheureusement نحنا وصلنا على 11، donc عاودنا خرجنا ورحنا ندورو شوية ما بين وصلت 3. هذه الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش الصراحة البنات. العبد يوصل تعيان من ال voyage وما يلقاش وين يقعد، ماذا بيه يرتاح، ماذا بيه direct يحكم la chambre تاعو، mais malheureusement كان عندهم وقت محدد يريزرفيو فيه. سمحوا لي البنات على الحس، الجيران قاعدين يخدموا. Alors كيما راكم تشوفوا هنا بديت لكم الجولة تاعي بال salle de bain، اكرمكم الله. كيما راكم تشوفوا كلش propre الله يبارك، الماء سخون على الكيف، تقدري تسخنيه كيما تحبي، تبرديه كيما تحبي. كاين سيشوار، ما كلاه تجيبي معاك سيشوار تنشفي شعرك تما. وكاين serviettes bien sûr. انا ما نكذبش عليكم جبت les serviettes تاعي، ما استعملتش ال serviettes تاعهم. وهنا دخلت لكم la chambre كيما راكم تشوفوا. تبدا ب l'armoire كبيرة الله يبارك ما شاء الله، فيها quatre portes تهز ما شاء الله. من بعد رحت لكم هنا كاين télé، كاين miroir كيف كيف كبيرة تقدري تشوفي فيها روحك كاملة. بالنسبة للانترنت ما كانش الانترنت normalement، انا كنت جبت المودم تاعي معايا. وهنا ال balcon direct كي تدخلي يقابلك البالكون، يعني كي تحلي les rideaux يقابلك واحد المنظر الله يبارك ما نحكيوش. بالنسبة للسرير البنات malheureusement عطاونا chambre ماهيش تاع les couples، ماهيش تاع العائلة، donc كل سرير وحده، mais تقدر تجبديهم مع بعضهم يوليو السرير واحد. هنا نعطيكم الاضاءة فيها trois options، تقدري تشعلي les veilleuses بركة كيما تقدري تشعلي غير جهة السرير، ولا تقدري تشعلي toute la chambre. واسعة الله يبارك، تقدري تتحركي كيما تحبي. Même بنتي كانت تلعب à l'aise، même فيها quelques trucs هكا de décoration كيما شفتوا les tableaux، les veilleuses، وكاينه veilleuse من جهة تاع ال TV. و les prix très très raisonnables. تاخذوا راحتكم خلاه، و les prix في متناول الجميع. البنات ماهوش اشهار ل l'hôtel، juste حبيت نعتلكم بركة la preuve، راني مكتبتش وين l'hôtel ولا اسم l'hôtel، ما كتبت حتى شي. Alors هنا نروحو لل restaurant. كي تدخلي البنات كاين بوفيه، تهزي le plat اللي يعجبك و la quantité اللي تحبيها. ماكله بنينه ونظيفه، الصراحة حاجة مليحة ياسر، و même le prix raisonnable، normalement 120 دينار ل la personne. وهنا نخليكم مع مقتطفات البنات، كما راكم تشوفوا سيت نصور لكم على قد ما نقدر، هذا واش قدرني ربي. راكم تعرفوا كي تعودوا في بلاصة publique تحشموا شوية، donc ما صورتش ياسر، ما نكذبش عليكم. و même حبيت نستغل هذاك الوقت ونستغل ال vacances تاعي، puisque كانت vacances صغيرة بركة تاع 3 jours، العبد يبدل فيها الجو، يبدل فيها ال mentalité وال moral. هذا ما كان. وهنا خرجت لكم البرا، كاين jardin يلعبوا فيه الاطفال، كما كاين قاعة للحفلات خاصة بالرجال، وكاين تاني مسبح normalement، mais كان fermé normalement، فضت la saison تاع الصيف donc قفلوه. شوفوا المناظر البنات، الله يبارك، روعة. وشوفوا هاد النافورة الله يبارك في الليل، تشعل بالضوء، toutes les couleurs، منظر الله يبارك. هنا كنت صورت انا وبنوتي، وكما راكم تشوفوا في العشية، في الليل plutôt، خرجنا نتعشاو لبرا، حاجة خفيفة بركة. Malheureusement كانت les restaurants كامل مقفولين puisque كان الماتش الوقت هذاك، donc رحنا لل restaurant قريب بركة، كلينا حاجة خفيفة، شوية شوا وشوية فريت، وهذا ما كان. وبالنسبة للعشاء تاع نهار تاني كنا كوموندينا برك من برا، وصلونا la commande ل l'hôtel. Malheureusement ما صورت لكمش البنات، سمحوا لي ما قدرتش، كنت عيانه بزاف. راكم تعرفوا الواحد ماذا به profiter، يدور على قد ما يقدر، يروح لبلايص ملاح، و donc ما ركزتش beaucoup plus على التصوير، سامحوني البنات. وهنا كما راكم تشوفوا درت لكم جولة خفيفة خلا في هذا المحل. صراحة حشمت ومانيش مالفه نصور لبرا، alors درت لكم هكا نظره برك وهذا مكان. وهذه الحديقة الله يبارك رحنا لها في النهار الثاني normalement، قعدنا تما. شاركتكم حاجة خفيفة برك البنات من ال vacances تاعي البسيطة والمتواضعه. نتمنى تكون هاد la vidéo عجبتكم ونالت اعجابكم. ممكن نزيد نشارككم quelques vidéos و quelques photos اخرين، puisque ما حطيتش كلش في هاد la vidéo باه ما تجيش طويلة. سلام، نحبكم، في امان الله.